بسم الله والصلاة والسلام على بسم الله رسول والصلاة الله. أهلا والسلام. وسهلا بكم في وصفة جديدة من وصفاتكم مطبخ أطايب. اليوم جبت لكم جاتو وتدبيرة في نفس الوقت، تدبيرة اللي شوت نتاع البقلاوة، خاصة الناس اللي تخدم لا كوموند تقعد لها كونتيتي كبيرة نتاع لي شوت. حبينا نديروا بها اليوم نوع نتاع جاتو ما شاء الله يحمر الوجه طعم وشكل. روحوا مع بعضنا البعض للمقادير. نحكموا المولات تاعنا ترونسبار وهذوك اللي راهم يتباعوا في المحلات، نذوبوا الشيكولا نتاعنا، ولازم يكون المول فيه السيركل فيها ثقبه في الوسط، باسكو من بعدك راح تشوفوا كيفاش راح نعمروها بالمكسرات. عمروهم بالشيكولا وديروهم في الفريجيدير تجمد الشيكولا ونديموا لهم. وروحوا مع بعضنا اللي شوت تاعنا. تحكمي اللي شوت نتاعك، تحبي يا البنات تهرسيهم غير بيدك تكسريهم، تحبي ديريهم ضربه خفيفه في الميكسور. وتجيبي المكسرات، وش عندك مكسرات في الدار؟ انا عندي كاوكاو وشويه بيستاج وشويه لوز افيلي. بعد ما هرستهم بيدي يا البنات، وعندكم ثاني ابوني وجام ما تنسوناش. هرستهم شويه بيدي، ما درتهمش في المكسور. اذا حبيتوا ديروهم في المكسور ما تطولوش فيهم بزاف باه ما تولي لكمش، خلوا فيها شويه اللي شوط شويه خشان. هكذا درت معاها كاس تاع مكسرات اللي كما كنتو شفتوه قبيله. كبوه الكاوكاو راني درتو مشتي بالقشور تاعو رحيتو مع اللوز الافيلي والبيستاج. اللي عجبتهم الشكل وما لقاوش ما لقاوش اللي شوت تاع البقلاوه يا البنات. الكنافه راهي تباع برا، القطايف المحمصين راهم يتباعوا برا، سينو جيبوهم وحمصوهم في الدار. بدل ما ديروا لي شوت ديروا الكنافه. الا درتوا القطايف ديروا 3 كيلات بكيله تاع 2 كيلات بكيله تاع مكسرات. انا لهنا راني درت 2 كيلات بكيله تاع مكسرات، باسكو لي شوت راه فيه من الكاوكاو. طموهم بالعسل. العسل يا البنات راني نخليكم في صندوق الوصف طريقة صنع العسل في البيت في المنزل. طريقة صنع العسل في المنزل يا البنات والله راه يقعد معكم الشهر والشهرين ما يرجع لكمش السكر وما يخسرش معكم. راه كيما اللي يتباع في المحلات وخير من اللي يتباع في المحلات. وجدوه في بيديكم في الدار أحسن لكم. طموه حتى تولي لكم معجينة. جيبوا المول نتاع اللي معروف باسم مول المهراس. خدمنا فيه القاطو تاع المهراس، مشهور بمول المهراس. ديروا يا البنات حتى توليكم كما كتشوفوا كي ديري هكا في يدك تبدا تعجلك. الا لقيتيها ناقصه شويه زيدي لها شويه عسل. عينك هي ميزانك. عمري المول نتاعك، عمري الحبات نتاعك كامل. في ذا الوقت تروحي ديري الشيكولا نتاعك تذوب على حمام مائي بدون اي اضافات. مام هذيك الاولانيه راني نسيت ما حكيت لكمش، اللي درتوها في السيركل ما تزيدوا لها حتى اضافات باش تديمولا لكم بسهوله. يا البنات راكم اذا زدتوا لها الحليب ولا زدتوا الحاجه راه ما تديمولا لكمش من المولات بدون اي اضافات. عمري المولات الحبات نتاعك كامل، المول تاعك عمره كامل ورصيه وتحفيه، وخلي شويه قسم نديروا الشيكولا كيما راكم تشوفوا. كي سويتهم كامل وخليت شويه قسوين ندير الشيكولا. ذوبت الشيكولا وجبت درتها فوق هي سخونه باش تمشي لكم وتهبط لكم للتحت. عمروهم كامل ومن بعد ديروها في الفريجيدير حتى تجمد معاكم الشيكولا. تجمد الشيكولا ويجمد العسل هذاك يشد في بعضه البعض. في ذا الوقت نديمولوهم وهم لي سيركل تاعنا اللي درناهم في الاول. جبت لهم حبيتوا تخدموا القطو تاعكم بلون الشيكولا بدون اي. حبيتوا كيما انا لهنا راني درت لهم لماع برونز نحاسي، او تلقاو مكتوب عليه لماع برونز. انتم وذوقكم اللي عجبكم اللون هذا ديروه، اذا ما عجبكمش تقدروا ديروها عادي بلون الشيكولا. تحكموا الحبات اللي سيركل تاعكم كامل من بعد ما ديموليناهم من المول تاعنا. نديروا لهم اللماع ساير داير، ونجيبوا البلانت المول تاعنا من الفريجيدير ونديموليناهم الحبات هذوك نتاعنا. ديموليناهم تجيبيهم تحطي فوقهم يا البنات تحطوا شويه عسل او شيكولا. انا اللي هنا لقيت الحبات نتاوعي فيهم العسل شويه زايد غير ما تحطيهم وتضغطي عليهم راهم مي. يا حبذا ديروا لهم شويه شيكولا ساير داير باش تشد معكم السيركل هذيك ما تبداش تطيح، خاصه اللي كنتوا راح تستعملوها في كشمه بايط. والله هذا راه قاطو لاتاي. وكانت كونتيتي كبيره والعرس تبدا تطيح لكم هذيك السيركل وتلقوها طاحت وحدها. تعمروها بالمكسرات. المكسرات عندكم لوز واكاجو وبيستاج، انا هذو اللي استعملتهم.
في 3 كسرتهم وعمرت بهم مع الكرز قطع الحبة على 4 ولا برسكو تشرو عندنا صغير شوية، كاينين راهم واحد السيركل كان عندي من قبل ومي فسد معايا، الترو تاعو شوي كبير يرفد لكم أكثر من هكذا. المهم الوسط تاعكم يتعمر بالمكسرات، أو بالصحة والهنا عليكم.